لقيت قوطيتين. عافية ببنيتي، اعطيني ذني وروحي دوري لنا بعد. بس هاي ما بيها، خليني اروح للثانية. هاي يمكن ما بيها. الله، بهاي اللعابة. الله، شقد حلو شعرك. اوسخ لك البيت، ابدل لك واسبحك. مسكينة هاي الطفلة. اي هاي اللقمة بس ناكلها شوي نسد جوعتنا بيها. الحمد لله وشكر ربي. ها بنيتي. ها بابا. ها لقينا أنا لقمة، خلنا ناكل شوي نسد جوعتنا بيها. هاك بنيتي اكلي. هاي العالم تشمر نعمة الله بالزبالة وما تحس بقيمتها. الله طاهم هاي النعمة يذبوها بالزبالة واحنا جاي نتحسر عليها. هاك بنيتي اكلي. لا بابا، تاكل. لا بنيتي، انا الحمد لله انا اكلت، بس انت ما تدرين بي. انا قبل لا نجي انا اكلت، وهاي اخر لقمة.